السلام عليكم، تحية كبيرة لكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، فروق جديد، في نهار جديد، في موضوع جديد. جبت لكم حاجة مليحة بزاف ثاني اليوم كما شفتوا في العنوان. اوبير. هذه حنشرح واش هي المعنى تاعها اوبير، حندخلوا في التفاصيل، حنعطيكم دوسي من خلال تجربة انسان، يعني هو اللي بعث لي بارك الله فيه ويرحم والديه، هاي في الايميل خوتي. من خلال التجربة تاعو، يعني كي تروح دير الحاجة هذه باذن الله تلقاها حاجة صح، وباذن الله تدي الفيزا. سيرتو هذه الحاجة خاصة بالناس ممكن اللي ما يتوفروش فيهم الشروط باش يقبلوهم مثلا في قانون الهجرة الجديد. يعني هذه كاينة في كل وقت. حنعطيكم ثاني المواقع وين تقدروا تلقاو هذه اوبير، كيفاه حتسجل. حنعطيكم واش هي الشروط، وممكن نخليها لكم فيديو واحد اخر حنعطيكم بعض النصائح سيرتو البنات، لانه هذا الفيزا هذه او الدوموند هذا او العائلات هذو اللي يحتاجوا الناس هذو تقريبا يطلبوا البنات. ماناش نقولوا معناتها الرجال صاي يفقدوا الامل وما يروحوش يسجلوا وما يسيوش زارهم. ما تقدرش تعرف خويا الا اذا جربت. ولكن نعطيكم حاجه، هذه المهنه تقريبا مخصصه بزاف، يعني يقبلوا بزاف البنات، يعني اكثريه الناس المقبولين هما البنات. كما قلت لكم هذه اوبير خوتي. انا في الاول ما كنتش على بالي المعنى تاعها. انا هذه اوبير في بالي في الاول انها بيبي سيتر، يعني بيبي سيتر هي اللي تحكم الاولاد، هي كذا، فهمتوا. ولكن انت المهام تاعك ماشي مهام كبيره او يحرصوا عليك او يديروا عليك، يعني هذه من بعد تتفاهم مع العائله. هذه انت بمجرد انك مثلا تدي الاولاد يقراو، تجيبهم من القرايه، يعني امور ماشي حاجه تاع تعب او يحرصوا عليك او تكنس الدار. بيبي سيتر خاوتي دير كل شيء. هذه ماشي انت دوك تكنس لهم الدار ودير لهم، هذه ماهمش خدمتك كامل، باش نكونوا واضحين في الصوره. وكانت هذه كانت معنا الاخت بارك الله فيها. على نقول لكم ديما خاوتي تابعوني في الانستغرام خاوتي، ديما نديروا حوايج ما تلقاوهمش في اليوتيوب خاوتي. الانستغرام تاعي كما قلت لكم راكم تلقاوه لتحت في صندوق الوصف تاع الفيديو. دي فوا نديروا حوايج ما تلقاوهمش في اليوتيوب، ودي فوا كما قلت لكم يطلع معنا الناس نقدروا نطلعوا الناس يشاركوا معنا، اللي كاين اللي نجاوبوهم على الاسئله تاعهم، على استفساراتهم، كاين نحكيو فيها مواضيع ملاح. ودي فوا يطلعوا معنا ناس مجربين. نختار طلع معنا الناس انسان راهو طلع ويقرا في الالمان، عطانا تجارب، مثلا عطانا حوايج اخرين جدد ما نعرفوهمش ولينا نعرفوهم. المره اللي فات مثلا فيزا اوبير هذه عطاتها لنا واحد الاخت، هي مجربه طلعت للالمان، دارتها وعطاوها الفيزا، واول مره تدي الفيزا عطاوها وطلعت هنا للالمان، وشاركت معنا التجربه تاعها، عطاتنا نصائح بزاف كيف تعمر لي فورميلار، ها واش لازم دير، والاخطاء ما لازمش ديرهم. فهمتوا خوتي؟ انا ديما نقول لكم تبعونا على انستغرام. نبداو على بركه الله. نعطيكم الدوسي خوتي وطريقه التسجيل كيف تدخلوا واش ديروا. دوك نزيد نحكيها لكم ان شاء الله، ما نكونش نسيت حاجه ولا نسيت حاجه باذن الله كي نديروا لايف في الانستغرام. بلا طلعت معنا الاخت هذه نزيدوا نعاودوا نطلعوها، تعاود تشرح لنا بالتفصيل، يعني تشرح كيما المره اللي فاتت عطاتنا بالتفصيل، بارك الله فيها ومشكور على هذا الشيء. هذه الفيزا تاعها الرونديفو حتكون في السفاره مباشره، ماهيش حتكون بيرو في اف اس جلوبال، يعني حتكون في السفاره، لانها فيزا لونغ سيجور ماشي كورت سيجور. كورت سيجور هذيك هي تكون في البيرو في اف اس. هذه لونغ سيجور خوتي، يعني المده تاعها تكون من 6 شهور وطلع، يعني فيزا تعطيك تاع 6 شهور عام وطلع. واش لازم يكون عندك خوتي؟ يكون عندك واحد لي فورميلار دوموند دو فيزا. لي فورميلار دوموند دو فيزا تلقاهم في موقع السفاره الالمانيه في البلد تاعكم، سواء المغاربه او الجزائريين او كذا، وفيها نسبه قبول كبيره، والشروط تاعها خوتي ماهمش معقدين. اني جايكم هذه حاجه كما قلت لكم حتفرح الناس بزاف وتكوراجيكم. نزيد نعطيكم حتى مواقع، 2 مواقع مشهورين هذوما اللي تلقاو، ماشي غير في الالمان، النمسا تلقاو بزاف بلدان. لي فورميلار دوموند دو فيزا هذه حاجه. 2 باسبور، كوبي تاع باسبور، يعني باسبور تاعك وتزيد فوتوكوبي. هذو الحوايج خاوتي من بعد راني نخليهم لكم بالتفصيل في صندوق الوصف، راني نخلي لكم كلشي خاوتي بالديطاي، المواقع والدوسي كلشي بالديطاي، يعني ما تخموش عليها، ما تخافوش خلاص. 4 خطوات ديدونتيتي بيومتريك ريسونت داتون دو موان دو 6 موا سير فون كلير، يعني يكونوا جدد، خطوات يكونوا جدد خاوتي. Certificat de notification de service public d'emploi AMS original plus copie. Contrat au pair signé par les 2 parents au pair plus la famille d'accueil، يعني عقد الكونترا اللي ديرها مع العائله. راني من بعد نعطيكم لابروش ديال كيف تواصل مع العائله، نحكي لكم الدوسي ومن بعد نقول لكم كيف تتواصلوا معاهم وكيفاه ديروا وكلشي، لانه الاخت هذه شرحت لنا كلشي بالتفصيل وبارك الله في اللي كانوا معنا في اللايف راهم استفادوا. كونترا اوبير بروف
دون اوفرتير داسيرونس ميديكال فالابل لازمكم لاسيرونس خاوتي، لازمكم تروح اي اجونس يدير لك لاسيرونس خاوتي. يعني 6 شهور، لا كان حتروح في الاخر تاعك الفيزا تاعك فيها 6 شهور دير لاسيرونس تاع 6 شهور. هذه هي الله اعلم 3 شهور راه يدير 800,000 والله ممكن دير 1 المليون هكاك، المهم تاع 6 شهور الله اعلم. سقسيهم مليح خاوتي. اللغه الالمانيه ما يطلبوش بزاف، يطلبوا مستوى A1، لازمك تكون شهاده اللغه A1 اوريجينال بلس لا تراديكسيون ان المون. دي فوا التراديكسيون يديروها لك لي بارون هذوك اللي حتروح ليهم، دي فوا ديرها انت وحدك. هذه معلومه باش تكونوا تعرفوها. دي فوا حوايج كاين وثائق دي فوا ترجموهم نتوما، وكاين دي فوا الوالدين يعني لي بارون اللي حتروحوا تحكموا ولادهم هما اللي يزيدوا يعاونوك. واش لازمك ثاني؟ كازي جوديسيار، يعني لازم تكون عندك شهاده السوابق العدليه تاع 2-3 موا تاع 3 شهور بلس لا تراديكسيون ان المون. لازم تزيد ترجمها بالالمانيه، يعني باللي الدوسي تاعك راهو صافي، يعني ماكش مدير مشاكل، ما عندك حتى بوان نوار كيما نقولوا حنا. لازم الدوسي تاعك يكون صافي. اكستري دو نيسونس شهاده الميلاد زائد لا تراديكسيون. ريزيرفاسيون دو فول الي روتور، لازمك ريزيرفاسيون تاع الطياره الي روتور. اسيرونس دو فواياج. فري كونسولار بور فيزا دي اون دينار الجيريان. كانوا الفيزا اللي فري تاع الفيزا كانوا من قبل 1,400,000. دوكا راح تتبدل لي فري منا فيفري 2020. لي فري قال لك من 2020 راهي حتبدل حتى فيفري 2020 لي فري حيتبدلوا. ليسونسيال كانت 1,400,000. De le cas où votre séjour est supérieur à 6 mois, vous devez demander un titre de séjour pour au pair. في هاد لو كا لازم كونطرا تكون 12 موا، بصح دير فورميلا تيتر دو سيجور باسكو الطفل في الفيديو قلت باللي ديري عام فورميلار والكونطرا 6 موا، دونك سا باس با. غلط في هاد الانفو. هاي زاد تصلحت لنا باسكو هذه حكاتها لنا في اللايف، ودوكا صحت لنا هذه المعلومه. هذو كامل ليسونسيال. انا هذا اللي عندي في الايميل، دوك تلقاهم خاوتي لتحت بربي ان شاء الله في صندوق الوصف. بليس نزيد لكم لي سيت اوبير. هم عندي 2 مواقع هذو هما اللي معروفين ومشهورين. فيزا الفيزا تاعها بربي ان شاء الله الفيزا تاعها ما فيهاش صعوبات بزاف، ولكن كي تجي تسجل مثلا انت راك سجلت في هذا الموقع، تعمر كلشي اللي كوردوني تاعك، اسم تاعك، اللقب تاعك، كلشي تاعك بالديتاي. ومن بعد يجي علاش خيرت مثلا انك مثلا العائله هذه، او خيرت تجي البلاد هذه، او كذا او كذا. هذو معلومات عطاتنا حوايج بالدقه. يعني هذه جو بريفير اني نخليها المره الجايه ان شاء الله كي نديروا لايف في الانستغرام. ممكن تزيد تطلع معنا الاخت وتزيد تشرح لنا في هذه الامور، لانه هي مجربه. انا ما نقدرش نحكي لكم خاوتي كيما انسان مجرب، هي عطاتنا حوايج بالديتاي بزاف ناس استفادوا صح ويعطيها الصحه وبارك الله فيها. هذه جو بريفير نخليها كي تطلع معنا ان شاء الله في اللايف في الانستغرام المره الجايه، ونزيدوا نسمعوا منها، ومشكوره بارك الله فيها. اما بالنسبه اذا قبلوك كيما نقولوا مثلا قبلوك هذو مثلا ناس حيديروا معاك انترفيو في سكايب، لازم يعرفوك هذو الناس، يشوفوك تشوفهم تتكلم معاهم. وكي الفورميلا كي تعمرها تلقى واحد الفورميلا ثاني هذه في الموقع هذا، كي تجي تعمرها راك تحط فوتو تاعك. كاين ناس تتعمد بالذمه تحط فوتو مع الاولاد، ممكن وانسان عنده الاولاد، ممكن مع اولاد اخته ولا ما باليش كيف، المهم مع اولاد صغار يتعمدوا يصوروا مع اولاد صغار. اسكو عندك خبره في التعامل مع الاولاد الصغار؟ اسكو ما عندكش؟ هما بوكو بليس يحوسوا على الناس اللي عندهم خبره مثلا يتعاملوا مع الاولاد الصغار. العمر خاوتي نسيتكم حاجه، نسيت ما كتبتها ليش في العنوان هنا في الايميل، ولكن راهي قالتها لنا في اللايف. العمر يكون من 18 سنه حتى ل 26 سنه خاوتي. اوبير من 18 سنه ل 26 سنه باش نكونوا واضحين في الصوره. هذه شاركت معنا الاخت، هذه المعلومه اللي شاركتها معنا، هذه كنت ما نعرفهاش. المهم العمر من 18 سنه حتى ل 26 سنه. الناس اللي حاب يديروا الطلب هذا دير معاهم انترفيو، فوالا تتفاهموا. اذا عجبتهم بيان سور يشوفوك، لازم يشوفوك. علاه يخيروا البنات بزاف باسكو حنا بوكو بليس مشنفين ومدايرين، هما يبريفيريو اكثر. ماشي معناتها ما يقبلوش الذكور، نقول لكم ما تجربوش. اني قلت لكم هذه يقبلوا البنات اكثر، يقبلوا البنات، ولكن ممكن يلقاو انسان ثاني
عنده قابليه، انسان كيكون مسرار كيما نقولوا حنا ضحايكي، ماشي انت كتهضر معاه هكا مشنف ولا راك خايف ومتردد وخليه. وكاين واحد النصائح خلي جو بريفير نخليهم فيديو جاي ان شاء الله، ونحسيرتو للبنات اللي حيطلعوا يخدموا الخدمه هذه، نصائح مهمه جدا باش ما يتكلحوش، لانك راكي تطلعي غربه وحدك، وكاين اللي حرثوا عليهم وكاين داروا لهم حوايج مش ملاح. هادو نخليهم جو بريفير نصائح وبزاف امور نحكيهم في فيديو جاي ان شاء الله. هذه هي قلت لك جوست كي يقبلوكم هما يديروا لكم الاجراءات، يقولوا لك ابعث لي الدار هذه، يقولوا لك ابعث لنا فوتوكوبي لاسيرونس الله اعلم، وبعث لنا فوتوكوبي تاع الباسبور تاعك، يعني سكانيهم باش يجيبوا لك باش يكملوا يجريوا لك هما لهنا باش يعطيوك كونطرا دو ترافاي، هذيك كونطرا شغل الكونطرا تاع لوبير، هي كونطرا تاع لوبير، ويزيدوا يجيبوا لك تصريح بالعمل منا من الالمان، يعني باش يقدروا بهذاك التصريح تديه معاك ثاني باش الدوسي تاعك يكون مقبول 100%. ان شاء الله ما كنتش نسيت حتى حاجه. والاخت اللي كان راكي تفرجتي الفيديو ماذا بك تقولي لي اسكو بالك نسيت حاجه، ولا كان نسيت حاجه فكريني فيها بارك الله فيك، ولا اللايف كي نديروا لايف في الانستغرام وكان عندك الوقت الاخت ماذا بك تزيدي تفيديني، والناس اللي معنا ثاني جاونا جدد تزيدي تفيديهم هكا باش نعطيو المعلومه للناس، معلومه يعني معلومه كامله. هذه هي خاوتي. الشروط تاعها ماهيش تعجيزيه، سهله. الناس بالنسبه للناس كما قلت لكم اللي ممكن قانون الهجره جاه صعيب، ما عندوش الدراهم تاع الكونت بلوكي، ما عندوش هذه، وهذه العائله بالعكس راك تاخذ منها دراهم، وحيكون عندك الوقت مثلا كي تكون تخدم مع هاد الناس حيكون عندك الفيد بزاف، يعني اصلا راك حتبات عندهم، ترقد عندهم، تشرب عندهم، تاكل عندهم، كل شيء راك مريزيدي كيما نقولوا عندهم بلاش، ما همش معناتها يتصرفوا فيك، لازم تكون عندك شخصيه، لانه ناس بزاف يعقدوا عليهم. هذه كاين خدمات ما همش خدمتك، يعني ما يحرصوش عليك، انت خدمه تاعك انك الاولاد ماشي تكون صدار او كذا، ماكش بيبي سيتر. الخدمه تاع مثلا تبدا تروح تجيبهم من المدرسه، تديهم من المدرسه كذا، حيكون عندك ماشي حوايج خفاف، وحتكون عندك شهريه ممكن حتى 450 اورو حسب البلاد، حسب المفاهمه تاعك مع العائله هذه، تكون عندك حتى 450 اورو للشهر، يعني يكون عندك الوقت تقدر حتى تزيد تسجل هنا تقرا اللغه الالمانيه، تقوي اللغه الالمانيه تاعك، ممكن تزيد انت تشارشي كش ما تلقى ما على باليش عفسه تريقل بها لا سيتياسيون، الحمد لله لا سيتياسيون تاعك. وهذه راهي ماهيش عمل تطوعي خاوتي، كما قلت لكم هذه اوبير راهي ماهيش عمل تطوعي، وراهي ماهيش بيبي سيتر، باش نكونوا واضحين في الصوره الناس باش تفهم معنا واش معناتها اوبير. انا هذه الفكره اصلا انا كنت ما نعرفهاش خاوتي، ودوكا الحمد لله عرفناها ورانا نتعلموا حتى حنا، ونحاولوا ديما نجيبوا لكم حاجه كما قلت لكم صحيحه ونفيدوكم، باش الانسان كي يروح يدير الحاجه هذه ان شاء الله هكا يلقاها باللي فوالا كاينه منها. وكثرنا دعوه الخير، ومازال جديد ان شاء الله نزيدوا نفيدوكم بحوايج مواضيع باذن الله، غير الحوايج المفيده باذن الله. هكا خاوتي الاعزاء اللي عجبوا هذا الفيديو واستفاد ما تنساش سبسكرايب كما نقولوا في القناه، ما تنساش تشارك في القناه وفعل الجرس، لانه بزاف الناس بزاف ينساو تفعيل الجرس وما يلحقهمش فيديوهات جدد. ومازال باذن الله نجيب لكم غير حاجه جديده والحاجه اللي فيها الفائده لكم خاوتي. تحيه كبيره لكم والسلام عليكم.